السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ مرحبا بكم في فصل الجامعة الرضوية منظر إسلام أونلاين. أيها الطلبة الأعزاء، نحن بعد فترة طويلة نلاقيكم، فالآن نشرع في قراءة كتابنا ديوان الحماسة. أنا أرجو إنكم في غاية من الاستعداد وفي غاية من الرغبة والشوق إلى القراءة. نعم، فعليكم أن تصغوا إلي وتجلسوا في هذه الحصة بكل ما عليكم من الوقار والسكينة. أيها الطلبة الأعزاء، لو أنتم تريدون فائدة تامة معتدة من قراءة ديوان الحماسة أو كتاب آخر من الأدب العربي، فعليكم أن تحفظوا مفردات الكتاب واستخدموها فيما بينكم من المحاورات، واحفظوا أيضا بعض الأشعار لبعض الشعراء، فإن بعض الشعراء هم يجيدون، وحينما هم يظهرون عواطفهم فهم يجيدون ويحسنون في تعبير، فإنهم يهتدي في القول ما لا يهتدي إليه الناس في الفعل. والرجاء من شخصياتكم العبقرية أن لا تقتلوا أمنياتي ولا تذهب عواطفي ومشاورة هذه مقتولة مجانا، فأنتم مستعدون عاملون بما عهدت إليكم. نعم، والحمد لله. أنا أرجو منكم وهو مأمول منكم أنكم لا تذهبوا خلاف مذهبي ولا تعملوا بما يكون مخالفا لقولي. افتحوا كتابكم ديوان الحماسة. أولا نشرع في قراءة العبارة. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت امرأة من طج دعا دعوة يوم الشرايا لمالك، ومن لا يجب عند الحفيظة يكلم، فيا ضيعة الفتيان إذ يعتلونه ببطن الشرى مثل الفنيق المسدم، أما في بني حصن من ابن كريهة من القوم طلاب الترات غشمشمي، فيقتل جبرا بامرئ لم يكن له بواء ولكن لا تكايل بالدم. يقول الشاعر: وقالت امرأة من طج. قالت امرأة، هذه امرأة هي بنت بهدل بن قرفة الطائي. قالت هذه الأبيات، من خلفية هذه الأبيات أن بهدل بن قرفة كان قد قتل عون بن جعدة بن هبيرة المخزومي في لصوص من طج، ثم أخذ به وقتل. قتله عثمان بن حيان المري عامل المدينة من جانب عبد الملك بن مروان. فقالت ابنته هذه الأبيات ترسيه، تقول: دعا دعوة يوم الشرايا يا لمالك، ومن لا يجب عند الحفيظة يكلم. دعا دعا وطلب ونادى. دعوة دعا طلب نادى نداء جهرا. يوم الشرى. يوم الشرى هو يوم معروف، يوم الشرى يوم الحرب أو يوم القتل. يا لمالك هذا هو مقول، وهذا هو المدعو به، أي إنه نادى بقوله يا لمالك يا لمالك، أي إنه استغاث مالكا. مالك هو قبيلة الشاعر،
وقبيلة الشاعرة. ومن لا يجب عند الحفيظة، الحفيظة معناه الغضب، يكلم أي يجرح ويقتل. دعا دعوة يوم الشرى يا مالكي. يوم الشرى هو طريق في سلمى، طريق في قبيلة سلمى، أو أحد جبل الطج. لمالك، اللام ها هنا للاستغاثة، أو يا آل مالك هو مخفف من آل مالك. تقول دعا بهدل يوم أخذ في الشرى وقتل، وقال نداء يا لمالكي، استغاث هكذا يا آل مالكي. فحينما هو نادى فلم يجبه أحد. وأنتم تعلمون أيها الطلبة من لا يجب عند الغضب وعند المصائب هو يجرح ويقتل لا محالة ولا جرم. يقال بالأردية بہدل نے شرع کے دن تیز تیز پکارا یا لمالکی، یا لمالکی، اے مالک، اے قبیلہ مالک میری مدد کے لیے آ جاؤ. لیکن اس کے جواب کسی نے نہیں دیا، اس کے پکار پر کسی نے لبیک نہیں کہا. ومن لا یجب عند الحفیظۃ یکلم، اور جس کو غیظ و غضب اور پریشانی کے وقت میں جواب نہ دیا جائے، اس کے لیے حاضر نہ ہوا جائے، اس کی فریاد رسی نہ کی جائے، یکلم، تو اس کو زخمی کر دیا جاتا ہے، اسے قتل کر دیا جاتا ہے. یہی نتیجہ ہوا کہ بہدل کو قتل کر دیا گیا. فَيَا ضَيْعَةَ الْفِتْيَانِ إِذْ يَعْتِلُونَهُ بِبَطْنِ الشَّرَى مِثْلَ الْفَنِيقِ الْمُسَدَّمِ. فَيَا ضَيْعَةَ الْفِتْيَانِ، یا ضیعة، یا ضیعہ ہنا یا للتعجب. يقول فَيَا أَيُّهَا النَّاسِ انظروا إلى بهدل فإنه يضيع وضياعه ضياع الفتيان كلهم. إذ يعتلونه، اعتلى يعتلي اعتلاء معناه قاده بعنف وشدة، وجره بشدة وعنفة. ضيعة هو منصوب للمرة، من ضاع يضيع هو منصوب بفعل محذوف. اعتلى يعتلي معناه واضح، معناه جره وقاده. ببطن الشرى مثل الفنيق المسدم. الفنيق معناه الفحل المكرم، المسدم معناه المكرم. فالمعنى يا ضيعة الفتيان إذ يعتلونه، يا أيها الناس انظروا إلى بهدل فإنه يضيع ببطن الشرى، وضيعه هو ضيعة الفتيان كلهم. حينما المخالفون يعتلونه ويقودونه بعنف وشدة ببطن الشرى مثل الفنيق المسدم، كما يقود الناس الفنيق المسدم أي الفحل المكرم القوي السمين. فهمتم؟ يقال بالأردية. تو اے لوگو، نوجوانوں کی بربادی کو تو دیکھو، جبکہ بطن شرا میں وہ لوگ اس نوجوان کو کھینچ کر لے جا رہے تھے، ایسے کھینچ کر لے جا رہے تھے جیسے کہ ایک طاقتور بھاری بھرکم سانڈ کو لے جایا جاتا ہے. تو وہ بھی اتنا بھاری بھرکم اور مضبوط تھا، اور ان کی ہماری قوم نے کوئی مدد نہیں کی، جس کی وجہ سے وہ لوگ اسے کھینچ کر لے گئے اور قتل کر دیا. اما فی بنی حصن من ابن کریہت من القوم الطلاب التراتی غشمشمی. اما ما ها هنا نافیہ للاستفہام. الیس فی بنی حصن، بنی حصن هو قبیلة للشاعرہ. من ابن کریہ، ابن کریہت معناه المجاہد. الکریہ من اسماء الحرب. من القوم هو بیان لبنی حصن. طلاب التراث، طلاب التراث معنى التراث معناه
الأثار الوتر غشمشم رجل فتي حينما هو يريد شيئا فلا يمتنع ولا يمنعه أحد. أي ماضي العزيمة. هذا الكلام بعث وتحضيض على طلب الدم والثار. تقول أليس في بني حصن من قومي أو من قوم ابن حرب طلاب الأوتار ماضي العقل؟ أليس في القوم مجاهد وماضي العزم؟ أليس هو الشاعرة هي تبعث وتحضض قومه على أخذ الثار. يقال بالأردية کیا قبیلہ میری قوم قبیلہ بنی حصن میں کوئی ایسا بہادر نہیں ہے جو کسی امر کا ارادہ کر لے تو اس سے باز نہ آئے، اس سے روکا نہ جا سکے، اور وہ طلاب الطرات ہو، یعنی قصاص کو لینے والا ہو؟ کیا کوئی قصاص لینے والا اور عزم محکم رکھنے والا مجاہد بنی حصن میری قوم میں نہیں ہے کیا؟ فَيَقْتُلَ جَبْرًا بِإِمْرَئٍ لَمْ يَكُنْ لَهُ بَوَاءً وَلَكِنْ لَا تَكَايُلَ بِالدَّمِ. فَيَقْتُلَ جَبْرًا أما في بني حصن فَيَقْتُلَ هذا جواب نفي للاستفهام، جواب النفي، فلذلك هو منصوب. فَيَقْتُلَ جَبْرًا بِإِمْرَئٍ با هنا للبدل والعوض، معناه فيقتل ذلك المجاهد القوي السمين جبرا بامرئ بدل إنسان وبدل رجل، وامرأ هو مراد من امرئ ها هنا بهدل. فيقتل جبرا بامرئ فيقتل ذلك المجاهد القوي جبرا بدل بهدل لم يكن له بواء. بهدل هو امرؤ ليس له كفو وليس له بواء. البواء معناه المساوي ولكن لا تكايل بالدم. ثم تقول التكايل معناه التساوي في الكيل، أي لا تكايل ولا تساوي بالدم. يقال بالأردية کیا بنی حصن میں کوئی ایسا مجاہد بہادر نہیں ہے جو جبرن بہدل شخص کے بدلے میں قتل کر دے؟ وہ بہدل وہ شخص کہ جس کا کوئی مساوی نہیں ہے، ولیکن لا تکایل بالدم، لیکن خون میں کوئی تساوی فی الکیل نہیں ہوتی ہے. هكذا قالت امرأة من طي وهي بنت بهدل، هي قالت ترثي أباه بهدل. اليوم انتهى الدرس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن نلاقيكم فيما بعد من الدرس.